ابد ما تنتهي. اجداد رحومي. وين يا وين؟ يوم دا اشوف ابني مريض. ممنوع الزيارة حجي. ليش يمه؟ ممنوع. فدوى لقلبك يابا وقلبي ممنوع نار. الزيارة. الله يخليك بس 5 دقائق واطلع يا ممنوع. يمه. شنو كله ممنوع؟ يقول لك ممنوع. مرحبا دكتور. مرحبا. جاي بس اشوف ابني. ممنوع الزيارة هاي. عزيزتي ممنوع. ليش؟ خليهم يدخلون، ممنوع الزيارة. مرت الاخت تعالي عندي. ليش مرت اللخ؟ الله لا يوفقك ان شاء الله ريم، من يوم تزوجك والمصايب كلها فوق راسك. لك سندي. اوي ناجي، خلينا بالمفيد. وديت علاقة الخضرة لبيت ام وليد؟ وديت عيني. وهاي شنو من ناس؟ ايش قد تسال؟ فوق ما واحد يعطيها تسال. قالوا ليش عجب انتم النذر مالكم خضرة وفواكه. يلا اخذ هاي العلاقة مال المخضر ووديها لهذا جيراننا ابو المخضر. شنو انت؟ شنو ودي علاقة لابو المخضر؟ هو يبيع مخضر، شنو الطناطله احنا؟ شنو انت من مرة ما عندك رحمه؟ الله لا يعطيها الريم الصفية، ليش من يوم رادت تتزوج اخوك والمشاكل هذا فوق راسه؟ ليش هاي عقربه؟ قلت لها لا تتزوجها، وش هاي بالصفيه؟ تعرفين الصفية؟ اخ اخ من الصفية، ليش عقربه؟ هاي عقربه، شكو شكو بدو شكو. السلام عليكم. السلام. شلونكم حجي؟ مرحبا. مرحبا. اقول لك رحمه، قولي لي الحجي احمد اغا، هاي لزقه جونسون من تخليها بعد ما تنشلع؟ حجي احمد منو؟ ايش؟ اكو مثل يقولوا اسمعك يا كنتي واركضك يا عمتي. هذا المثل غلط، اسمه اضربك يا بنتي واسمعك يا كنتي. هو هيك هيك. إيه. سمعيني؟ شو تقولين؟ خالة انا ما قلت شيء. ما تسأل على صديقك، تعرف شكو ماكو بيه؟ يوميا نايم مستشفى. اقول لك خالة رحمة على والدك، انت عرفتي راح يمشي بيه؟ جني اعصابه تعبانة، اذا مقابل وجه الغراب يوميا من الصبح شو يصير بيه؟ يابا يمه يرحم والدك، انت روحي ارتاحي واحنا نوقف يمه نشوف ايش بيه. ايش بيه؟ اعرف عين ايش بيه. ابني يقولوا مثل مخبل يمشي بالممرات، يمشي ويرقص هيجي مخبل مجنون، طبعا مجنون، يعني مسحور. تعرف شنو مسحور؟ انا اعرف منو هي السحرة. فدوى اروح لك يا يمه، بس تعطينا مجال نسال على رحومي. خالة عليك عليك. هدوء هدوء. هدوء هدوء. اهلا وسهلا. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. اخوان ممنوع الوقوف هنا، ممنوع الزيارة، لان اكو مرضى. بيقول لك الدكتور ممنوع الوقوف امام الباب، ممنوع الزيارة. تفضلوا مع السلامة. شكرا عندي دكتور. شكرا. السلام. يعني؟ الله وياكم. ساعة السودة من يوم تعينت بهاي الشركة، ما لقيت غير هاي الشركة تعينت بيها. والله لا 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 عيب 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 عيب. ناجي لا تضوجني، ترى من تضوجني واصير عصبية يطقن فيوزاتي، ومن يطقن فيوزاتي تطق فيوزاتك وتطول زيت بعد. شنو يعني انت ما ضوجك؟ لازم حضرتك الست الزبيده، ايه صرت عصبي، بعد اذا صار عصبي وانهد ما حد يوقفني، وروح لابوي افتح الشبابيك واخلي العالم كلها تسمع صوت ناجي شلون يلعلع بالشارع، مو ساكت لك عيني، انت طققت فيوزات براسي، تخبلت يا مرة، تجننت يا مرة، راح لم قواطي بالشارع، لا ابطال عتيق، ابيع صفر، خبلتيني. اي شاكو بيها؟ لما قواطي انت ورحيم سووا جمعية القواطي الفارغة، الا لا اقول لك ليش ما تاخذ هذا المخضر وتطلع تبسط بيه بالشارع؟ مو احسن لك؟ اللهم طولك يا روح. خوفتني رجفتني يا ناس يا عالم، تعالوا شوفوا رجلي صار عصبي ابن نسيمو. اقول خاله ورحوم العفو، يعني احنا نريدك تساعدينا، نريد نعرف هاي المرة من هي، تريد تساعدينا يا خاله. والله يما ما اني شاكه رحيم متزوج. يما خالة ام رحيم، يعني معقولة تشكين برحومي متزوج؟ اني قلت احتمال، يعني احتمال متزوج واحتمال ما متزوج. ها زين لعد هذه سلمى من هي؟ قلت لي سلمى من هي؟ وانت على وش تستبعدها؟ الشرع محلل 4. اي وين شايفها بعيدة؟ وش يصير؟ كافي يما، شوف مو راح تموت البنية صدق كذب. انا اللي سمعته ترى رحيم بعد العيد راح يتزوج. اسمعيني خاله. قولي عمك. افعى. اسمعيني خاله، لا اشوف رحيم بعيني متزوج ما اصدق. شبيك؟ ايش دعوه صايرة عصبية؟ بعدين انت سالي، يجوز متزوج وحده، يجوز متزوج 4، وبعدين انتم ترتبطون بهذا عقد الزواج بيناتكم ويصير اللي يصير، وبعدين تخرب العلاقة ويصير ابغض الحلال. اسمعيني. زين. هذا الدولاب، واذا دق حاولي ترديه وشوفي منو طالبه. بس هذا مو اختصاصنا، هاي اختصاص الجهة الأمنية، هي اللي تقوم بهذا الشيء مو احنا. بس ممكن تكون فرصة خاطر نعرف منو خطبت سلمى، لأن رحيم ينكرها وهي كانت السبب بانهيار عصبي، واتصل 3 مرات أنا رديت عليها وانقطع الخط. وإذا اتصلت حاولي إنه ترديها وتجريها بالكلام. يعني شنو رأيك؟ أفتح التليفون وأخابر؟ يكون أفضل. ما أعرف أفتح التليفون لو لا. okay، إن شاء الله تتصل. إن شاء الله. اقول لك صدق راح هذا الشرطي اللي كان بالباب وين راح؟ ما قلت لك مو اجى نقيب كريم لهنا وشرحت له كل التفاصيل وخلى شرطي هنا الي، بس راح خطيه يمكن يشرب شاي هيجي. بس اقول لك بالمؤتمر كان كلش ناجح، مكانك خالي والدراسات تخبر. اقول لكم خلينا نحكي برنامجنا الباكر شنو؟ دخل اطلع منا بخير وسلامه واخذ اجازه يومين واني ادور على هاي المرة وادور على سلمى. اخ سلمى. اخ سلمى. اقول لك رحوبي انت الوحيد من المرضى اللي يجون عليك وسائل الاعلام. اخ شفتي حظي؟ تهموني خاطب وتهموني متزوج، صدق لو قال المثل تجيك انت هايم وانت نايم. اي ما يخالف رحومي، بس هالمرة دير بالك وكون حذر. طالما انت صرت الاستشاري مالتي فاريدك تساعدني على مود نلقى ام نوري وسلمى وهاي المرة. ايش فيك؟ مرحبا. هلا مرحبا. الحمد لله رحيم صحتك زينة وكانت تاخذ ادوية بموعدها، واذا تحتاج شيء احنا موجودين. شكرا دكتورة، الله يخليك. شكرا. الله يسلمك عيونك. هلا دكتورة. خطيه هذا طبيب سلوان كلش خوش ادمي، حكيت له قصتي فانقهر وكلش ضاج، وبعدين سوى خطيه من عرف قصتي اتعاطف وياي فدوى العينة. رحوم انا من رخصتك ورخصه الجماعة لانه عندي موضوع شوية شخصي. يلا من رخصتك. ماما ماما، هاي الهدايا من جايب لي اياها؟ هسه خوبا قولي رحيم ليش بهوز؟ هسه لما تقول ابن بهوز خوبا قولي رحيم وفضيه. صفية. شبيك؟ ما تقول لي شبيك؟ شبيك؟ صخي وارجف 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 وارجف. هاي ترجف شنو؟ رجعت الوطنية وانت اللي تقوم ترجف؟ يا وطنية كلام صخي صاير نار. نص صوتك مو هسه حتى جهال الجوارين قعدوا من ورا صياحك. صفية شكو؟ اللي يصير بيه فلاونزا خنازير شو يسوي؟ قوم ينبح. ايش مدريني؟ انا ممرضة وتسالني؟ عيني هذا ايش عندنا واقف؟ شنو؟ هذا ايش عندنا واقف؟ وين؟ هذا واقف. ايش فيك خوفتني؟ منو؟ ماكو حد، ماكو. انت مسخن عيني، نام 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 وتغطى ونام، يلا نام. مسخن وتغطى ونام؟ اي. صفية انا يمكن متت، الله يرحمني. أويلي علي الصفية، تالي عمرك ناجي، صارت بيك فلاونزا طيور وفلاونزا خنازير، هسه دبرني بهذا الليل أنا شلون شو أسوي؟ وشلون أدبر روحي؟ شلون أطلع الخنازير والبلابل من دماغك؟ 1000 مرة قلت لك يا رجال لا تروح السوق الغزل، بس شلون؟ أنت مغرم، مغرم عيني بالبلابل والكناري، لا تجوز من شغل الأماعين، الأماعين أحسن لك، جوز من البلابل ما يفيدوا وياك، هي غراب. قلبتيها على عزا عيني، أريد أعرف الفرق بين الطيور والخنازير. فدوى أروح لك خريج ثالث متوسط وما تعرف بالفرق بين الطيور وبين الخنازير. الطيور تطير والخنازير تمشي بالقاع. هالفرق مو؟ إيه؟ رحم الأبيج. ذاك اللي انشبح من فوق السطح. ما تعرفين اللي شنو انفلونزا الخنازير؟ ايه مو قاعد اقول لك الخنازير ما عندها ريش وما عندها منقار، والطيور عندها ريش وعندها منقار. عندها منقار. وشو راح نقرش نقرا بخشمي؟ روحي روحي قاعدي بنتك قولي لها، قولي ابوك يقول هذا السؤال مهم كلش، شنو انفلونزا الخنازير؟ امشي قاعديها. بس لا تظل تلح، باكر عندنا عزيمة الرحيم، انت اذا ظل هالشكل ترى تنشال وتنطاف. دقوم حبيبي، اغسل المواعين واغسل هدوم وساعدني بشغل البيت ودعتك الطيب. صبية يا عزيمة يا بطيخ، أنا بي حيل. مو ابن بهوز راح يجي يتعشى يمنا، غير سوينا له عزيمة على سلامته. انت متأكدة رايحين باكر راح يجينا البيت لو مسويت له لعبة؟ ها؟ لا لا، هو ان شاء الله باكر يصير لقاءنا بالبيت. لقاءك بالبيت. صبحين على خير عيني. لا لا اوقف لا تنام. ما قلت لي من هذا كان واقف هناك بالباب؟ هذا واقف بالباب؟ ما ادريني، خلنا ننام عيني، خلنا ننام. إلى حبيبتي ريم مع التحية. يجوز رحيم اشترى لي إياها قبل فترة وراد يسوي لي مفاجأة، ممكن. ليش ملزقني بيها؟ شنو؟ شنو هاي؟ لا لا، شو ولا واحد يصدمني بالهدايا. رحيم، عنك رحيم، تكذب علي مو؟ وين هي؟ شنو؟ ريم؟ ما يجاوب ما يجاوب. يعني معقولة يما الدكتور وواحدة من الممرضات ما يقدر يجاوب وقفل الخط؟ ما يخالف، علمك. زين هالهدايا الفارغة من دز لي اياها؟ من دز لي اياها؟ منو؟ الخضرة والفواكه دزها أكرم، بس هالهدايا منو يريد يذبها براس رحيم؟ منو؟ أكرم. أعلمك يا أكرم، بسيطة. أستاذ رحيم لازم تلتزم تعليمات الطبيب والأدوية. تفضل موبايلك ولا ترد على أي مكالمات مجهولة. اشكرك عيني، رحم الله والديك. اشكرك. شكرا شكرا، رحم الله. خذ راحتك خذ راحتك. شكرا جزيلا. يلا قوم. ايش بيك؟ اريد اعرف الخطة شلون نوصل لام نوري. الخطة مالتك، ركز وياي وانا اقول لك كل شيء. اقول لك ريم، يعني معقولة كل هاي الحوادث توقع على رحيم واحنا فطاحله زماننا ما نقدر نحلها؟ هسه مثل ما تشوفين يخلص من وحده يطب بالثاني، اي انا شو اسوي؟ انت متاكدة رحيم لا خاطب ولا متزوج وما معترف قدامنا؟ لا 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 لا، انا متاكدة 100% 100% شنو مليار بالمية، حتى بسام وماهر متاكدين انه هو لا متزوج ولا ما خاطبت له وحده. يلا عاد، لا تعال فهميني. اكو واحد يفوت للمطعم وتجي مرة وياها اثنين جهال، المرة تقول له انا مرته والجهال يقولوا له احنا اولادك، اخذ الثانية، واحدة تخابره تقول له انا خطيبتك. لو البارحة لو نسيتي المرة اللي بالشارع والجهال قاموا يصيحوا له بابا بابا. شوفي ريم، اذا الموضوع ما له اساس، بس بصراحة انت مجنونة اذا قررتي تاخذين رحيم. روحي شوفي غاده، الله بالخير عليك، الله بالخير. اسمعيني زين، تدرين هاي الحوادث شوكت صارت؟ من امي قررت يزورنا رحيم للبيت، هاي الشغلات صارت. معنى ذلك انه اكو شخص يريد يبعدكم عن بعض. انا اؤيد وجود شخص. يمنع الزواج. يمكن ابن خالتك اكرم. اكرم؟ لا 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 لا، اكرم لا، هو صحيح يحبني ويريدني، بس هو ملتهي بالفلوس، سيارات، فخفخه، يفكر يأذيني؟ لا. من تتوقع انه يكون؟ انا اشوف مفارقة العدد عندي طبعا. اشوف اكو واحدة تحب رحيم، عندها اقرباء، اخوان، هم يسوون هاي الشغلات، شفتي؟ زين العاد ليش ما تسألين رحيم؟ شوفي عنده علاقة ويا وحدة قبلك وانت ما تدرين؟ هو اليوم راح يطلع من المستشفى ومعزوم عندنا على العشاء. اليوم رحيم راح يتعشى عندكم؟ اليوم اتصل بي وراح يجي. انا احسدكم على هاي العلاقة اللي بيناتكم. خمسة وخميسة بعين العدو، جاش كارتة بالخمسة لو لا؟ من ريم بالصفية، من صفية بنت عبود، أبو موتها، وسطي منها، قول آمين. صباح الخير يا احلى ام في الدنيا. صباح النور، صباح النور، الحمد لله على سلامتك يمه، هم زين جيت بوقتك، تشرب هذا القلاص المي. آمين آمين. ايش بيك يوم؟ شنو هذا المي؟ شنو هذا البخور؟ شنو هذا الحجاب؟ ابني هذا علاج لك، أنا رحت يم أهل الاختصاص وقالوا لي سوي له بقلاص مي وهاي الورقة نقعي له إياه وخليه يشربها، كل السحر يروح عنك. هذا شيليه من ايدك ولا تصدقين بذول اهل الدجل. اريد اسال السؤال. لا تسالني قبل ما تشرب هذا المي. دعوفي لي المي هسه، يوم الله يخليك. تتذكرين فد يوم انت حاكيه قدام مرة تخطبي لي مرة؟ اني؟ لا، هاي المرحوم ابوك يمكن اكثر من 20 وحده خطب لك اياها، وين ما يروح يقول هاي خطيبه رحومي، هاي خطيبه رحومي، لا هاي احلى، هاي خطيبه رحومي. يوم فدوى لعينك، بس تذكري الله يخليك، انت حاكيه قدام مرة اسمها منوري غيرها، بس اريد اوصل لمنوري. عيني تشرب المي بكت يبعد السحر عنك ويقتل ذولاك اللي سووا لك سحر فدوى لقلبك، تشرب عيني برد قلبك تشرب، لا تحتاج منوري ولا غير منوري، تشرب عن المي عاد. يوم الله يخليك تذكري ام نوري، زين ام نوري وين تسكن؟ بس اشتغلي. السلام عليكم. وعليكم السلام يا اهلا وسهلا. ريم. تم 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 تم. اي مو قلنا السلام عليكم، ايش بيه؟ وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اهلا بيك. طبعا بصراحة من البارحة ردتني، بس اتصلت بيك وقلتي عندي اجتماع مدري مؤتمر ما اعرف، حبيت اسويها لك مفاجاة. اعرفك بصديقتي غاغه. غاغه من؟ لا غاده، ادلعها غاغه صديقتي. ابن خالتي اكرم. يا اهلا وسهلا، تفضل استريح. ليش واقف ليش؟ وين استريح؟ عندنا كرسيين. اشكرك اشكرك. زين قولي بلا زحمة، شو تحب تشرب؟ شاي، عصير، قهوة، كابتشينو؟ انا بالخدمة، امرني انت بس قول. تسلمين تسلمين، كل شيء ما اشرب، انا حبيت اسلم على بنت خالتي وارجع للعلوه. اشكرك اكرم، بس كان تقدر تجي للبيت وتسلم علي، لان انت ابن خالتي. اي كلامك صحيح، بس اني اشتاقيت لبنت خالتي، قلت اجي واشوفها. احم احم انا هنا. ماشي اكرم، شنو هذا الحكي؟ اول مرة اسمع تحكي شنو تحكي. ريمه ايش بيك يا عيني يا حبيبتي؟ ابن خالتك وحب يسلم يدعو فيه. المدير يريدك. المدير يريدني؟ شو يريد؟ ما اعرف. لحظة لحظة ريم، اقدر اوصلك؟ وش بتوصلني؟ نفس البناية واحدة. بنت خالتي اعرفها، دماغها يابس. قولي بلا زحمة استاذ اكرم، انت اول مرة تجينا للشركة؟ ايه هاي اول مرة اجي للشركة، بس هذا هم حظي حتى اشوفك وافرح بشوفتك. ما خاف بنت خالتك تعرف وتزعل. ما عليك يا بنت خالتي، خلينا بالموضوع. اخ لو تسمع نصيحتي وتعوف هاي المهندسه اللي اسمها ريم، أنا ما أسمى أم رحيم إذا ما أزوجك وحدة شنها قمر وحلقها شنها مسؤولية. أنا مقتنع بريم وقررنا الزواج. تدري اليوم شفتها بالمستشفى شلونها؟ شنها سعلوة، تقول شعفتها شعفة مال حصان، هاي شادتها هيك مثل باب الكرفس، وحلقها إلها بكبراتها كأنها تمراية مفتوحة، وخشمها كأنها فلفل مال داراية، إنما لابسة الحذاء شق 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 شق، أقول لك يمكن مال أمها ما عندها حذاء. يوم على منو تحكي؟ على هاي المهندسة ريم اللي تركض وراها جايبت لنا كل المصايب. 6 سنين مربوطين على الشحن وتردين اعوف ريم؟ مستحيل. نشرب هذا المي وادعي لامك. اقول لك صدق رحيم، قبل كم يوم اعطيتك حجاب، صار من عنده؟ ما قلت لك اعطيتها الغاده. شلون تعطي الغاده؟ ما نفس الجل باسمك. خطيه، مو هي محتاجه ويا الحجاب، ويعني خطيه مو انخطبت البسام وانفسخت الخطبه، حظها زفت. حظها زفت، حظ الليالي زفت. اقول لك انتقل من هاي الشركه، شوف لك غير مكان اشتغل بيه، اي مكان احسن، بمحل بشي، المهم انتقل من هناك وخلاص. هو هذا حكي اروح اشتغل بغير شركة؟ زين، روح اشتغل ويا عمك بالمطعم. اشتغل بمطعم؟ هذا شلون حكي يوم؟ ثم ام ريم اليوم عازمتني على العشاء وتريد تتعرف علي. اويلي عليك بهيجه، راح تروح بريتك البيت صفيه، ذاك يوم هذول راح يوقعوك بتهم. معقولة هاي بلوه؟ يوم انا راح اتزوج بنتها، يعني راح يصير حماتي. اويلي عليك ابن فنجان، صدق راح تقعد ويا صفيه بنت عبود؟ اويلي لكن بشجد جدك هاي. اسمع، اقول لك روح على فانوس الدلال، اكيد هو يعرف بيت ام نوري. صدق ابو المولده قال لي روح البيت فانوس، يمكن يساعدني. اقول لك تلوش مستعجل، انت هسه طالع من المستشفى، فدوى اروح لك ادق لك لقمة يشفط لك شوية ماي. خلي المي ببطل فارغ على مود اودي الغاده، وراح ارجع لهنا على مود احضر نفسي واروح اشوف ام ريم. دقوم عيني، قوم روح للغرفة، ست ريم جايبت لك هدايا، تفرج عليهن. ريم دزت لي هديه؟ شنو المناسبة؟ اروح اشوفها هواي احسن. الحمال قال هاي هديه من ريم الرحيم، شوفها زين. هذا شو راح له في دماغه؟ يلا عثره بدفره. الى حبيبي رحيم مع التحية. شو هاي فارغة؟ هاي فارغة. فارغة. هاي فارغة. مستحيل ريم تسويها، أكيد أكو واحد يضحك علي. أبد ما تنتهي.